السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومهنين وصحيحين يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ كي راهم معز عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما عودتكم، يعني المتتبعات نتاعي في القناة اللي راحت لي، ومرحبا بالمتتبعات جدد في هذه القناة. برك يعني بغيت ندير تفصيل صغير ولا بين قوسين للاخوات جدد اللي راه معانا. هاد القناة c'est vrai كانت تاع ام نورهان، mais دروك راها نتاعي انا، ما سرقتها لها ما والو. هذه هي يعني بين قوسين، لانه التعليقات وحده علقت وقالت لي سرقتيها لام نورهان وتحبوا تطلعوا على ظهور الناس. انا اختي ما نطلع حتى على ظهر حتى واحد. هذه القناة كانت نتاعها ودروك راهي نتاعي. هذه هي يعني هي تاني على بالها وانا على بالي، وهذه هي. بالخصوص الاخوات اللي يعني يسقسيوني عليها، هي ما راهاش يعني ما راش عندها قناة واحدة اخرى ولا، لانه راه عندها تربيه. قالت لي ما نقدرش نوفق ما بين القناة يعني واليوتيوب. هذه هي البنات. اذا حلت قناة يعني طبعا راح ندير لها اشهار في القناة نتاعي، اشهار مجاني. المهم لهنا نطرقوا للمشتريات نتاع ال bébé. شريت هاد le pack اللي جاي كيما هكا، ماشي le pack، la boîte اللي يجي في la boîte كيما هاك، فيها سروال، فيها شوميز مع الجيلي نتاعها، فيها les moufles وفيها ال bonnet. هادو شريتهم 220، كنت رايحة نخرجهم به من السبيطار. وفيه هذاك ال petit صباط صغيور، كنت رايحة نخرجهم به من السبيطار، وعاود وليت قلت بلي هذاك الصبيبيط هو يكون déjà يكون صغيور ما ماشي عملي، ومن تحت يعني خاص يكون من تحت يكون مبلع يعني تقاشير ولا. وليت خليته لهذا الطهارة لأنه طهرته في 15 يوم، يعني حنا ذبحنا في السابع الثاني. مش عارفة إذا الأخوات المتتبعات نتاعي من أي ولايات. المهم حنايا ولاية الغرب نديرو كيما هكا، يعني ما نحكيش انا على ولاية كامل الغرب، mais نهضر على تلمسان، على تموشنت، هادو هما الولايات الاخرين الله اعلم. نديرو السبعية في السمانه الاولى، يعني على الذبيحة، يا في السمانه الاولى في 7 ايام الاولى ولا حتى ل 15 يوم. هذه هي. لهنايا البنات كنت شريت له تاني هاد ال grenouillère. شوف شريتها لها غير 80 mille، بصح غسل وعاود، يعني ما شاء الله عليها. برك انا ولدي جات حده قداه parce que زاد لي طويل على خوه، لانه انا كي شفتها كيما هكا قلت مامو تجيه، اذا جا يعني قد خوه في الطول رايح تجيه، mais ما جاتش. يعني راني انا نصور لكم بعد ما زيت، بعد ما ريحت الحمد لله. كما قلت لكم باللي هذه شريتها له 80 mille، وغسل وعاود، qualité نتاعها مليحة، مبلعه من تحت يعني grenouillère، فيها غير ال bonnet ما فيهاش les moufles، بصح زعما خرجت لي خير وخير يعني من les grenouillères اللي يكونوا غاليين. شريت لها تاني زوج تاع les bodies ولا les débardeurs من هاد الابيض. شريت له يعني في ال qualité المليحه، شريتهم له وقيله 25,000 للواحد، يعني هادو غير صغيورين. شريت له زوج، واحد لبسه له مع الاول كي يعني هذاك اللي لبسوه له نهار الاول، وطبعا غسلتهم قبل ما نديهم معايا. كما قلت لكم البنات، حنايا يعني في العادات نتاوعنا هذاك يعني ال débardeur اللي يكون لابسه ما نقلعوهولهش حتى طير له السره. هما يقول لك قلعوه له 7 ايام، mais انا ولادي ما طير لهمش السرة في ال7 ايام، يعني طول لهم شوية. alors كي طير لهم السرة عادة نحي لهم انايا هذاك ال débardeur ونلفه فيها السره. وقولوا لي نتوما est-ce que السرة تاع ولادكم راكو داسينها ولا قستوها؟ شريت له هاد السربيته كبيرة كيما هكا، ما لقيتش يعني سرابت اللي مليح في ال qualité في هذاك الحانوت. شريت لها هكا كبيرة وقسمتها على زوج، شريتها ب 15 mille. شريت هاد les gants تاني، يعني هذه جاية ال coton تاني anti-tache، انا راني نمسح بها، يعني دارت له وحده. شريت زوج، في هاد la vidéo كاينه غير وحده، mais شريت لها وحده اخرى كيفها برك في الفوقه، هذيك قهويه وحده بيضاء. كما قلت لكم، في الحق. مليحة. شتو كي تمسحوا حاشاكم الكاكا la couleur تقعد، mais كي تنحيها هذه مداك جاية anti-tache، كي تنحي بالصابون يروح، تولي عادية، تولي بيضاء عادية. شريتها 25000. لهنايا البنات بغيت نعطي لكم نقطة فقط يعني باش كي تكونوا رايحين تزيدوا في ال mois تاع سبتمبر ولا اكتوبر، يعني قريب الحال يبرد. انا كما شفتوني شريت هذوك السراويل اللي من تحت، هذوك تاع التيك تاك، شريتهم، شريت شغل ال style تاع débardeur من الفوق. لا، شرو تريكويات يديهم طوال. انا ما شريتش تريكويات، شريتهم كيما هكاك، يعني غلط. زوج تاع les débardeurs هادوك، هادو اللي جايين، شريت واحد في ال bleu، واحد في الابيض. هذاك شريتهم وقيله 35000 للواحد، والاخرين شريتهم 35 تاني للواحد ولا 40. شريت تاني هذاك ال bonnet 25000، بصح ما دارهش كامل، طاح عليه ال teinture. شريت هذوك الكتانات نتاع القماطه، mais تاني ما قمطتش بهم، mais راني نديرهم له، شغل نطويهم له على 4 ونديرهم له في كرشه، باش في الليل هكا كي en cas ال couche يخرج له ولا القش تاعه ما يطاشالهش، يقعد له نقي. mais هكاك يعني راكو شايفين يطاشا له يطاشا له. شريت تاني هادوك الزوج نتاع البيبرونات، واحدة ندير له فيها الحليب مرات في الزمان، والصغيرة ندير فيه tisane. ما درك انا مدكي عنده رضاعه طبيعية، سما الماء ما رانيش ندير له الماء. شريت له même هذيك الصابونه و la boîte نتاعها، صابونه وقيله 20000، la boîte 15000. شريت له هذا تاني، هذا الطالك تاع bébé، mais دروك كانت خرجت له يعني التوته، مش عارفه الناس اللي تبعني est-ce que تفهم توته ولا ما تفهمش. المهم تجيك شغل كيما الحب، ومن بعد هذاك الحب يتفقع وينزلف كي شغل مسكين هكا وتهريه. المهم ديتها عند الطبيب، مركا له واحد البوماده، نمسح له بالصابون تاع الطرف ونشف له وندير له هذيك البوماده، ندير له deux fois. وفي يعني الاوقات الاخرين اللي نبدل له la couche ندير له غير المايزينا، يعني مانيش ندير له هاد les produits. شريت له même هذيك la crème تاع la couche، في الحق ريحتها شابه، mais ماشي دروك نديرها له، كي يبدا ياكل تبدا يعني ريحه la couche ماشي شابه نديرها له. شريت هذيك اللي نقيو بها ال biberon. يعني هادو هما المشتريات الاولية. mais عاودوا لي زدت له لبسه واحدة اخرى باش خرجته منها بالسبيطار. تاني شريت له صوالح واحد اخرين، يعني كل خطره كنت نشري حاجة.